يلا صف شغله شغله. بيشحن لو طفى؟ بيشحن. اي صوفي بالعافيه. السلام عليكم وهلا حبايبي، شو اخباركم؟ فيديو اليوم ان شاء الله هو شراء جهاز tab لمصطفى. طبعا مصطفى قلت له اذا طلعت اول ايش تشتري لك؟ iPad. iPad. بصراحة كان يعني متوهوه بين ال iPad وبين ال Play 5، فبالاخير اخر شيء قفل على شنو؟ على ال iPad. يا لون تختار صوفي؟ ذهبي. طبعا ما اعرف ليش يعني يحب اللون الذهبي. وطبعا مصطفى ها بالمناسبة دا شوفوا لابس dress، هذا اسمه يا فريق؟ مال الارجنتين. مال الارجنتين. رقم 10. رقم 10 منو؟ ميسي. ها. طبعا مصطفى من كلش كلش متعلق بالطوبه. هسه حاليا راح نروح مكتب الموبايلات ونختار اللون اللي تريده انت. قلت اللون الذهبي، ماشي؟ زين، اذا ماكو ذهبي شلون؟ الاسود، الرصاصي نجيب. رصاصي؟ يعني لو ذهبي لو رصاصي. اي، لو ذهبي لو رصاصي، اذا ماكو ذهبي نجيب رصاصي. دلل حبيبي. وش اقول للمتابعين؟ خليكم ويانا. خليكم ويانا. هسه شوي ونوصل المكتب ان شاء الله. يلا، وين ابو المكتب تندله؟ هسه نمشي متوجهين على ابو المكتب. ها صفو، وينه؟ ادم. تعال يلا تعال. يلا هسه وصلنا لمكتب الموبايلات. هسه اختار هذا ال tab. مصطفى هذا مو اختاريت صوفي؟ يلا اختار الحافظ. يلا يا لون؟ ها شنو، دفتريه صوفي؟ اللون الاسود لو هذا الجوزي؟ ها متاكد؟ يلا وين؟ يلا شوف الجهاز، شوفه. يلا شوف لي. يلا. زين. شنو لونه؟ ها زين، ما مقتنع زين. ما شلون قال؟ يلا قلبه شوف ظهر وين ظهرك؟ هذا يا لون؟ هذا rose، هذا ذهبي. شو يصير؟ افتح. ها هي صوفي؟ يلا طلع عمو، خلي ها بالصوف. بيكا بيكا بيكا. ها مقتنع بيه؟ يلا افتح افتح. يلا هاي الحافظة السوداء. هاي شنو حافظه؟ شو اسمها؟ دفتريه؟ يلا افتحها افتحها، راح تكسره. يلا يلا صف شغله شغله. بيشحن لو طفى؟ بيشحن. هاي صوفي بالعافية. هاي شنو؟ ها مال Siri؟ إيه. حلو. ها ادم، حلو الجهاز؟ حلو؟ اي. يلا افتحها افتحها، تعرف؟ شلون؟ يلا انت كان عندك ذاك ال tab شو اسمه؟ ال Galaxy مو؟ ايه ال Galaxy، تمام. هسه اسوي لك حساب ان شاء الله بالبيت، تمام؟ شنو اكثر شيء تحب هذا الجهاز؟ اوه هذا. عمود شنو؟ عمود شنو؟ عمود البوبجي. عمود البوبجي؟ بس البوبجي لو طوبة والعاب بعد؟ اكثر شيء البوبجي. حلوة؟ شوف هاي ال stand شلون حلو ما شاء الله هال stand. ها؟ صوفي يا جماعة كتبوا لنا بالتعليقات شنو رايكم هذا ال tab؟ حلو هذا؟ لونه مقتنع بلونه؟ الدلع صوفي. حلو. ها متاكد؟ بالك عليه مو تكسره؟ والله بالموت. يلا يلا يا جماعة لا تنسون ال like والاشتراك. وهلا حبايب، وهسه رجعنا لكم. طبعا ما توقعت فرحه مصطفى في شراء ال iPad. طبعا كلش كلش فرحه، مو صوفي؟ اي. ومع العلم هي انا طبعا شو بدي اسوي لها هسه؟ بدي اسوي لها حساب وما اعرف كم مرة اجى علي بابا حساب، بابا سوي له حساب، بابا سوي له حساب، والشحن ما ابي. اقول له معود بس خليه يشحن وما يقبل، بابا بس خليه يسوي حساب. كل شوية صار 8، صار 9، صار 10، صار 12. زين. هسه صار قد 26. شوفوا كل شيء ايش قد صار؟ كل هسه ايش قد صار؟ 26. بس يريدني اسوي له حساب. زين هسه راح نسوي الحساب يعني وراح اضم الجهاز باكر ان شاء الله عود العب بالجهاز. ليش مو العصر؟ لا. لا لا لا. اليوم تلعب بال iPad لو باكر؟ اليوم. اليوم. إيه. اكثر لعبه تحبها او اول لعبه راح تنزلها شنو هي؟ نزل PES و PUBG و FIFA. اي. فيفا طوبة. اي. ايوه. وها هي انا متاكد الذاكرة راح تغبط. هو قال هسه ذكر اربعة يمكن لو ثلاثة لو اربعة، بس متاكد راح ينزل يمكن اكثر من 10 العاب. لا لا والله اربعة. اي خش عليك. زين طبعا هاي الهدية مثل ما قلت هديه نجاحه، لان وعدته، اني وعدته قلت له اذا طلعت اول ان شاء الله اخذ لك iPad. وبصراحة بالبداية كان متوهم بين ال iPad وبين ال five ال Play 5. بعدين لا، قال راح اخذ ال iPad. هسه ايش قد صار شحن؟ هسه 27. 27. كل شوية ما صار هالقد، ما صار هالقد. لكن معود، اصبر اصبر اصبر، بس يريد ينزل العاب. بس تنتظروا تريد يصير 100. اي، هذا ال iPad راح اشاركك بيه يوسف وراح اشاركك بيه ادم. ها. عادي؟ لا. خطيه. او مو العب موبايلك، لا. ها، ما يقبل احد يشارك، يقول هذا مالتي. هذا ايبادي. ها. والله. تمام يا جماعه، خليكم ويانا، خلي اكمل الحساب. مثل ما تشوفون دا اشتغل بالحساب، ان شاء الله شوي ونرجع لكم. يلا أوب. وحبايبي، رجعنا لكم من جديد. طبعا هسه يلا كملت الحساب App Store، وطبعا فرحة مصطفى ما تنوصف. يعني تتوقعوا كم لعبه نزلت؟ نزلت 5. لو خمس العاب لو اربع العاب نزل هسه هسه، يلا. شوفوا يا شباب، شوفوا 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 الالعاب. تعال تعال، يلا. وهسه طبعا حبايبي، بنهاية الفيديو احب اشكركم على حسن المتابعه، وحبيت انه اعيشكم الفرحة ويا صوفي. طبعا مصطفى يستاهل هذا، ما قلت له ما شاء الله طلع الاول، وطبعا يستاهل اكثر من هذا. ويا جماعه، طبعا احب انوه عن شغله، انه الجرس، جرس التنبيهات، اللي ما فعل جرس التنبيهات خلي يفعل الجرس، واللي فعل الجرس ما جاي توصل لفيديوهاتنا خليه يلغي الاشتراك ويرجع يشترك مرة ثانية ويفعل الجرس على الكل. احنا نحبكم هوايه، وفعل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد. لا تنسون ال like. ولا تنسون ال like والاشتراك و bye. والاشتراك.